بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا. اللهم أغث المستضعفين من المسلمين من الرجال والنساء والولدان في كل مكان في هذا العالم. اللهم كن لهم عونا ونصيرا وسندا ومعينا وظهيرا. اللهم ارحم ضعفهم، اللهم ارحم ضعفهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم أعطهم سؤلهم، اللهم اربط على قلوبهم. اللهم عليك بعدوك وعدوهم وعدو الإسلام والمسلمين الذين لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة ولا عهدا ولا قرابة. اللهم استر عوراتنا، اللهم آمن روعاتنا، اللهم ارحم موتانا، اللهم تقبل شهداءنا، اللهم داوي جرحانا ومرضانا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم فك قيد أسرانا وأسيراتنا ومعتقلينا وموقوفينا، اللهم حرر أقصانا وديارنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء دار عدل وإحسان وسائر بلاد المسلمين. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ودبر لنا، اللهم دبر لنا فإنا لا نحسن التدبير. اللهم أشغلنا بذكرك، اللهم تولنا بحفظك، اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، اللهم لا تطردنا من باب رحمتك، فإن طردتنا فلا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك العلا من الجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم أسكننا الفردوس الأعلى، اللهم أدخلنا الجنة من باب الريان. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، أعد علينا رمضان القادم ونحن في أحسن حال وأهدأ بال، وقد تحققت أماني المسلمين بالعز والتمكين والنصر المبين. اللهم نصرك الذي وعدتنا، اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اللهم اهزمهم وانصرنا عليهم، اللهم اشف صدور قوم مؤمنين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجناتك جنات النعيم. اللهم لا تختم لنا رمضان إلا وقد رفعت أسماءنا في سجل العتقاء من النار يوم القيامة يوم الحسرة والندامة. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا، ولا تردها في وجوهنا يوم القيامة يوم الحسرة والندامة. اللهم هؤلاء عبادك أتوا إلى رحابك، جاءوك من كل فج عميق، جاءوك يرجون رحمتك ويخشون عذابك، جاءوك يسألونك الجنة. اللهم أعطهم سؤلهم، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم كن معهم يا رب العالمين، اللهم أكرمهم ولا تهنهم، اللهم أعدهم إلى بلادهم وديارهم وقراهم سالمين غانمين فرحين مستبشرين يا رب العالمين. اللهم إنا حضرنا ختم كتابك فلا تطردنا عن جنابك، فلا تردنا عن جنابك. اللهم اغفر لنا عند ختم القرآن ما حصل منا من زيادة أو نقصان أو خطأ أو نسيان.
اللهم اجعلها ختمة مباركة مقبولة على من قرأها وحضرها وسمعها وأمن على دعائها. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح يا رب العالمين. اللهم أعنا على الموت وكربته والقبر وضمته والصراط وزلته ويوم القيامة وروعته. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نجعلك حسن الختام والوفاة على الإيمان، ونسألك اللهم علما نافعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا متقبلا وشفاء من كل داء وسقم. اللهم اغفر لنا يا غفور. اللهم أصلح لنا شبابنا وشيبنا ونساءنا ورجالنا وأطفالنا. اللهم أصلح شبابنا وشاباتنا. اللهم ارزقهم العفة والطهر والحياء. اللهم ارزق شبابنا الفتيات الصالحات القانتات، وارزق بناتنا الشباب الصالحين الطيبين القانتين يا رب العالمين. اللهم هذا حالنا ظاهر بين يديك. اللهم عاملنا بالإحسان منك وإليك، لا تعاملنا بما نحن أهلك، وعاملنا يا ربنا بما أنت أهلك، إنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تشوي وجوهنا بالنار. اللهم لا تشوي وجوهنا وأبناءنا بالنار. اللهم لا تشوي وجوهنا وأبناءنا بالنار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.